احنا كان الكلام مع الحكومة، دلوقتي الكلام مع لجنة الإسكان. طبعا احنا لسه ما فيش قانون تم إقراره. الإعلام واللي هم بيطلعين يتكلموا ويقول لك أصل ده خلاص ده القانون اللي هيتم إقراره. هو حضرتك على أي أساس؟ مش مفروض في تصويت جوه المجلس وفي لجنة تشريعية قانونية جوه المجلس هتشوف ان القانون ده يصلح او لا يصلح؟ ولا هو الحكومة قررت استخدام ادواتها والضغط على الناس اللي هي معيناهم وجايباهم تستغل سلطتها؟ فإذا كانت الحكومة هي أول من قرر أن يضرب بعرض الحائط القانون، فمحدش يلوم على أي حد تاني بقى بيضرب بعرض حائط القانون. ما هو الناس ما عندهاش غير يا قانون يا بلطجة، فالبلطجة تواجه بالقانون لما يكون ناس راقية. وبعدين فين تقسيم الأماكن اللي حضرتك قررت تقسم على أساسها؟ في قانون، وإذا كانت الحكومة لا تحترم القانون ولا تحترم الدستور يبقى الحكومة تمشي ويجي حكومة بتحترم القانون وتحترم الدستور. وإذا كان ستتعاقب حكومات مش عارفة القانون والدستور في أماكن أخرى ووسائل تقاضي أخرى. لكن إن أنت تستخدم أدواتك وإن أنت تصر إنك لا بقول لكم إيه أنتوا 7 سنين وتمشوا. 7 سنين ليه؟ هي مش دي الناس معاها عقد وتعاقدت بناء على النظام المصري؟ هو حضرتك بقيت نظام إيه؟ بلاش فيه النظام اسكتلندي. اكتبوا ان انتوا غيرتوا اسم الجمهورية، يعني قولوا ان انتوا الجمهورية الفسكندوكوستية المهلبية. لكن بما ان ده النظام المصري اللي المصريين تعاقدوا على اساسه، يبقى حضرتك كأي حكومة جاية تحترمي العقود دي. حضرتك مش عايزة تحترميها يا ست الحكومة، تقدمي استقالتك وتمشي، اما تستني البنود يا اما تلجئي للقضاء. هتقولي لي اصل احنا مجلس الشعب من حقه يسن القوانين. من حق مجلس الشعب يسن القوانين في حدود الدستور والقانون. يعني ما ينفعش يقول لي عشان هخلع عنك الجنسيه كده اصله ملوش مزاج، لون شعرك مش عاجبني. مش كل حاجه ليها قانونها، ولا احنا هنمشي في الفوضى ولا ايه؟ لا، هم مش مغيبين، هم قرروا عندهم آلية وعايزين يستخدموها وعندهم خطة وعايزين ينفذوها. لكن إذا كنت أنت مش قادر على الوراق لغاية دلوقتي وانت فاكر علشان الدنيا والعه بره فالناس هتقول لك لا معلش انا هاجي اخد قلمين علشان حضرتك لا، ما حدش هيعمل كده. لان اللي والع بره ده هو بسبب برضو انتزاع الارض وانتزاع البيت. يعني انا مش قادره اشوف سيناريو غير سيناريو اسرائيل اللي دكت غزه، فربنا بعت لاسرائيل حد يدكهم. سيدك اي ظالم. انا قاعد في شقه ايجار قديم واخويا عنده شقه تمليك، هل انا يتطبق عليا؟ لا طبعا. انت مالك باخوك؟ كمان يبقى اخوك عنده بطيخه فيقول لك روح كل بطيخه اخوه؟ ايه هو ده؟ لا طبعا. قانونا العقود اللي قبل 81 ما يخصهاش حكم المحكمة الدستورية في حاجة، عشان بس الناس تبقى واضحة ما تبقوش ملخبطين. يعني لو الكلام على حكم المحكمة الدستورية، كل العقود اللي قبل 81 ما يخصهاش اي حاجة. الناس اللي بعد 81 في كلام، في زيادة وفي تحريك. ما فيش الارقام اللي عماله تطلع 250 200. اذا كنت انت بتدي تكافل وكرامه 500 جنيه، يعني الست هتطلع لك 250 جنيه وتاكل هي بقى بال 250 جنيه التانيين، ولا تدفع الكهرباء ولا الغاز؟ حل زي ما احنا ماشيين قانوني، مش هتدفع الايجار لحد. هو عندك هو سايب لك شهرين ما تدفعش الايجار، وبعد كده هيحولك لقاضي الامور الوقتيه اللي هو هيحكم ان لو حضرتك اتاخرت شهرين هيروح المؤجر لقاضي الامور الوقتيه اللي هو حالا، يعني خلال طلع حكم خلال يوم او يومين بالاخلاء. فالشهرين دول المفروض كل المستاجرين هيستخدموهم ان هم يرفعوا في المحكمة الدستورية بعدم دستورية هذا القانون. لكن لو تاني بقول لو الحكومة استخدمت وسائل ضغط أخرى وما احترمتش القانون والدستور، فهي بتدفع الناس لوسائل برضو بنفس الشكل. خلاص هم حاطين كل الناس في نفس السلة، حاطين اللي قبل 81 مع اللي بعد 81. لكن لو ما طلعوش قانون وحصل ضغط شديد ان مفيش قانون هيطلع، اللي قبل 81 لو راحوا المحكمة ما عليهمش اي زيادة ومفيش فترة انتقالية. في عقود واحكام دستورية موجودة، وفي دستور بيقول نحترم الاحكام اللي موجودة قبل كده.
يعني ايه الاستاذ ميشيل يبعت انذار لمجلس الشعب يقوموا مخلين المسوده الثانيه دي لجنه الاسكان؟ يعني هو انتوا في سباق مع مين؟ الملاك عملوا وقفه احتجاجيه واحنا رفضوا لينا. كويس، خليهم يرفضوا. كل ما الضغط بيزيد، كل ما الضغط بيزيد ده حاجه كويسه، فالانفجار بيبقى اقوى. فكل ما الضغط بيزيد الانفجار بيبقى اقوى. لا، عايزين الحكومه تضغط اكتر.